تنورونا باستوديو كاريوكي. واهلا وسهلا بمشاهدينا بالبيت، حلقتنا اليوم كلها حماس، فخلينا على طول نرحب باول ضيفه معنا. هي سورية وشاركت بستار اكاديمي 1، درست التمثيل ولعبت عدة أدوار بطولة بمسلسلات معظمها مع المخرج نجدة أنزور. عرفتوا مين هي؟ مريم عطالله. ضيفنا الثاني كمان سوري، بغني بلحن وبيكتب شعر، نال جائزة أفضل أغنية حديثة بمهرجان الأغنية بحلب، وعم بيحضر لنزول ألبومه الأول. رحبوا معي برامز جبل. هاي رامز. ضيفتنا الثالثة فنانة أردنية، عندها ألبوم وعدة فيديو كليبات معظمهم لمناسبات وطنية، ونالت الميكروفون الذهبي في مهرجان الأغنية العربية في تونس. رحبوا معي بغادة العباسي. هاي غادة. هاي. وضيفنا الأخير شارك بسوبر ستار 2، اشتهر بخفة ظله وصوته الطربي الأصيل، عنده أغنيات خاصة وتجارب كتابية وتلحينية. رحبوا بمهند مشلح. هاي رانيا. هاي، كيفك؟ وزقفة كبيرة للفرقة الموسيقية المهضومة، فرقة زياد سحاب. أهلا وسهلا فيكم جميعا، مبسوطة كتير إنكم معنا الليلة ببرنامج كاريوكي. لعبة مهضومة وسهلة كتير، أكيد لإلكم لإنكم مغنيين وبتعرفوا كل الأغاني، مش هيك؟ شوي مو كتير. مهند أنت بالذات بتعرفهم كلهم. okay، هن كيف بدي أفصلكم اللعبة؟ 4 جولات، كل جولة فيها 4 فئات رح يبينوا وراي على الشاشة، بتختاروا فئة ورح يحذركم حدا مصورينه نحن، شاب أو بنت من معظم البلاد العربية بيحبوا يغنوا كتير. في منهم بيغنوا كاريوكي بصوت حلو، في منهم بينشزوا شوي، بس رح تعرفوا الأغنية إن شاء الله من الكلمات، يعني إذا مش من اللحن، وبتكبسوا الزر. okay، وهيك بنشوف مين بياخد علامات أكتر شيء بآخر ال4 جولات. جاهزين؟ يلا. جاهزين. سهلة؟ يا رب. okay. إن شاء الله. نبدأ بغادة ومهند. Alright؟ بس هلا حتى لو بتختاروا انتم الفئة، إذا انتم بتكبسوا الزر أول، الأغنية لإلكم. Alright؟ هلا ال4 فئات: ليه صدقتك، خيال، اسمتي، وما عندي غيرك. شو بتختاروا؟ ما عندي غيرك. عن جد؟ ما عندي غيرك؟ okay. محمد من الإمارات هو اللي اختار هاي الأغنية، خلينا نشوف إذا اختياره حلو ولا لا. تسألني لا من اللي بهواه، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بنسواه. لا تسألني لا من اللي بهواه، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بهواه، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بنسواه. لا تسألني لا من اللي بهواه، ما عندي غيرك بقلبي وانت اللي بنسواه. برافو. لا تسألني لا لمين؟ لا مريم فارس. مزبوط. قولي يا رب. وبتاخدوا علامة. وهيك بس رانيا من اختياري كان. من اختيارك؟ مزبوط. بس ما خص. لنا. أنا عرفتها بس تركت لكم الدور. فهلا انتم بتختاروا الفئة الثانية. وفيكم انتم تكبسوا. خلينا نشوف. ليه صدقتك، خيال، اسمتي. خيال على رأي الجمهور. okay خيال، بدنا نسمعها من ياسمين من لبنان، اختارت هالاغنية بس لابسه mask، هي ما بدها حدا يعرفها قد ما صوتها مش حلو. أنا للنهار وعلى شوق وانت حبيبي ولا انت، ومعك معك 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 يا حياتي. وانت يا حبيبي وانت هنا للنهار معك معك ولا لا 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 ولا انت هنا. النهار على شو نار وانت يا حبيبي ولا انت هنا، ومعك معك انا معك معك انت يا حبيبي ولا انت هنا. الله ستر. okay محافظين يعني لا بس لا اجت معلش بياخذوا علامة. برافو عليك. ماشي الحال. بس لازم تغني أكثر من هيك يا مهند. هلا هيك اجى حظي. خيال خيال خيال. طيب okay اختاروا تفضلوا. ليه صدقتك اسمتي؟ ليه صدقتك؟ ليه صدقتك؟ مروان من الأردن قرر يغني هاي، يمكن كرمال غادة. ومبتسم جدا، إن شاء الله صوته حلو كمان. خلينا نسمع. كذاب ليه صدقتك، حلو كذاب ليه صدقتك، الحق عليا الحق عليا. حلو كذاب ليه صدقتك، حلو كذاب ليه صدقتك، الحق عليا الحق عليا الحق عليا الحق عليا الحق عليا اني طوالك كذاب كذاب حلو وكذاب ليه صدقتك. برافو غادة. عبد الحليم حافظ حلو كذاب. بس شو مالك يا مهند؟ لا ما شو؟ بعد بس عم ركز، عم حاول ركز. لسه لا تتعود على الجو. والله نحن بنعرفك على طول انه okay. بنهاية الجولة الأولى عندنا تعادل بين الفريقين. تعادل. هو انت لسه شفت حاجة؟ مريم، تعادل. هلا يمكن الناس ما بيعرفوا انه انت عملتي ديو مع رامز، مش هيك؟ فعشان هيك عارفين تغنوا كل شيء مع بعض. شايفة ايه؟ خلينا نسمع ما لمع، مش هيك؟ ما لمع. فيني بس اقول الالحان وهيك؟ معلش sure. مش لازم. طبعا هي الحان الاستاذ الملحن هيثم زياد، توزيع استاذ سامي بيطار، استوديو الشرق. كلمات احمد درويش. ما لمع، مريم عطالله.